ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ وحشتوني كتير. عاملين ايه؟ تعالوا مع بعض ايه النهارده بكوبايه دقيق نعمله احلى واجمل جاتو شاتو هتدوقوه في حياتكم. بكوبايه دقيق هتقومي وهتعمليها لولادك، وان شاء الله بقيه المقادير كلها عندك في بيتك، سهله ومش مكلفه وجميله جدا. هنا هقول لكم انا معايا ايه، بس قبل ما ندخلوا على الفيديو نسمو ونصلي على رسولنا الكريم زي ما احنا متعودين. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا سيدي ويا حبيبي يا رسول الله. انا هنا معايا دي كوبايه دقيق نخلاها وحط عليها رشه ملح، معايا كوبايه زيت، معايا كوبايه سكر، معايا نص كوبايه كاكاو خام غير محلى، معايا كوبايه حليب، معايا فانيليا، معايا رشه بيكربونات الصوديوم، معايا معلقه خل، معايا معلقه كبيره بيكنج باودر، معايا عدد 2 بيضه. في الخلاط بقى هحط ايه؟ هحط الاول كوبايه الحليب بتاعتي، بعديها هحط السكر. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. هنزل بنص كوبايه الكاكاو الخام، وهحط رشه فانيليا. رشه الفانيليا دي بتطعم معايا صوص الشوكولاته، بتخليه طعمه جميل جدا. مش حابه تحطيها ما تحطهاش. طب لو حابه تحطي كيس نسكافيه اللي هو سريع الذوبان هيبقى جميل وهيدي تيست عالي جدا. طب لو حابه تحطي كمان اللي هي القهوه اللي هي بالبندق، جميل جدا. طعمي الصوص بتاعك بالطعم اللي انتي بتحبيه. تمام. يبقى انا هنا هاخد كل اللي انا حطيته ده، هضربهم في الخلاط لغايه لما السكر بتاعي يدوب. هنزل بقى بالزيت بتاعي زي ما انتوا شايفين بقى كده، ايه، حبه بحبه لغايه لما الصوص بتاعي يتقل زي ما انتوا شايفين كده. تمام. حطيتوا اللايك ولا لسه سرحانين كالعاده؟ انزلوا حطوا لي اللايك واشتركوا لي في القناه وفعلوا لي الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد يا حبايبي. بصوا بقى، بسم الله ما شاء الله، انا نزلت بالزيت حبه بحبه. هنا الخليط بتاعي بدأ يتقل، كنت طفيت الخلاط وجبت كده معلقه وبدأت نحرك في الصوص بتاعي وعطيته تقليبه كمان. بصوا بسم الله ما شاء الله، ده التقل اللي انا عايزاه في الصوص، تقيل ما شاء الله، علشان خاطر لما الكيكه تبرد وتنزلي عليها بالصوص ده يمسك على قطعه الكيكه بتاعتك كده ما يبقى سايح. تمام يا حبايبي. هاخد بقى منه مقدار كوبايه هشيلها على جنب، هحطها في التلاجة لان انتوا عارفين ان الجو حر. تمام. هاخد بقى بس مقدار الكوبايه بتاعتي اللي انا محتاجاها. الكيكه دي بتبقى اطعم كيكه واخف، والصوص بتاعها بيبقى طعمه حكايه، والولاد بتفرح بيه جدا جدا جدا، ومقاديره سهله ومش مكلف، والله العظيم بيبقى طري وطعمه بيبقى احلى من الجاتو كمان. تمام. انا هنا شلت حوالي كوبايه من الصوص اللي احنا عملناه. هنزل بقى بقيه الايه الخليط اللي معايا ده. معايا هنا عدد 2 بيضه، بس ما شاء الله كان معايا بيضه بصفاريقنا. تمام. نزلت بقى بقية الخليط دي، نزلت عليهم ب2 بيضة، نزلت عليهم بمعلقة خل. احنا متفقين ان الخل محسن جميل لأي معجنات. تمام. هنزل برشة فانيليا كمان عشان تبقى زفرة البيض. احنا حاطين في الاول بس من لازم ننزله بقى حبة، طالما حطينا بيض لازم نحطه ايه فانيليا. همسك كل ده هضربه في الخلاط. هنا بقى نزلت ببقية الخليط اللي معايا السايل في اللي هو كان في الخلاط، اللي هو بقية الصوص والبيض والخل. هنزل عليه بكوباية دقيق ومعلقة كبيرة من البيكنج باودر ورشة صغيرة من كربونات الصودا او الكربوناتو زي ما احنا بنقوله يا بنات. الكربوناتو في اي كيك شوكولاتة بتديها طراوة وبتخليها خفيفة وجميلة جدا. هنا نزلت بحبة بحبة في الدقيق لغاية لما اختلط. حسيت بقى انا القوام بتاعي هنا اللي هو تقيل سنة، رحت ماسكة 3 معالق حليب حطهم ايه في بقية في شفشق الخلاط. يا دوبك بس قلبت تقلبتين كده، خدت كل حبة يعني ايه الخليط المتعلق في الخلاط خسارة. تمام. بحركات دائرية زي ما احنا متعودين في الكيكة، بحركة يعني يا تلف يمين يا تلف شمال. تمام زي ما انتوا شايفين كده. هقلبها كده تقلبتين 3 لغاية لما كل الخليط يخش مع بعضه كده ويبقى يعني كله دخل في بعضه كده. بتوقفي بقى ايه تقليب، الكيكة ما بتحبش التقليب اليام. تمام. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. هنا انت بكوبايه دقيق عملتي صينيه حلوه جميله بتكفي ولادك وهتعجبهم بمشيئه الرحمن. كانت جميله والله، من طعمتها ما استنيت، كانت جميله جدا. بصوا القوام هنا بسم الله ما شاء الله، قوام ناعم، وهو ده القوام اللي احنا محتاجينه في خليط الكيك. بكوبايه دقيق وكوبايه زيت عملتي احلى جاتوه لولادك. بصوا بسم الله ما شاء الله الخليط نازل
ما شاء الله انسيابي وجميل ازاي وناعم وجميل، وكانت مظبوطة وطعمها حكاية حكاية حكاية. ولادي فرحوا بيها جدا جدا جدا، لان دي احلى حلويات ولادي بيحبوها صراحة، من احلى حاجة يعني حبايبي بيحبوها. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. مش مكلفة خالص، وكل مقاديرها في بيتنا. هنا بقى زي ما احنا متعودين بندي خبطتين خفاف كده عشان لو في اي هوا في الكيكة يطلع، عشان ما يبقاش فيها فراغات. بصوا هنا بقى مسخنين الفرن بتاعنا كويس جدا، دخلناها اول نص ساعة، ما بنفتحوش عليها الفرن لغاية لما بعد نص ساعة تفتحي بقى فرنك وتختبريها. لو استوت بتطلعيها، ما استوتش بتسيبها 5 دقايق. بعد ما بردت الكيكة بتاعتي، بعد ما بردت خالص خالص، بنيجي نازلة بقى بايه، بالصوص اللي احنا كنا شايلينه على جنب. بسم الله ما شاء الله، شايفين الصوص يا بنات؟ في لمعة جميلة وكان تحفة تحفة. والكيكة ما شاء الله كميتها كانت حلوة، يعني يا دوبك ما شاء الله، يعني هتاكلها كده في القعدة بتاعتك، في السهرة بتاعتك كده جميلة. كان طعمها حكاية حكاية حكاية، من ألذ الجاتوه شاتوه اللي هتاكلوه. بصوا بقى هنا بقى ايه، ساوي عندك بقى شوية شوكولاتة مبشورة رشي عليها، شوية مكسرات لو عايزة تزوقيها تزوقيها، عايزة تسيبيها كده هي كده جميلة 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 جميلة. كفاية الصوص وطعمته، بجد الصوص طعمه حكاية. بصوا اللمعة اللي فيه جميل. هنا بقى ايه، قلت اقطعها معاكم واوريكم قد ايه هي هشة وخفيفة وطعمها حكاية. بصوا بسم الله ما شاء الله، انا ما زقتهاش حليب ولا حاجة خالص، وكانت طرية وبتدوب في البق دوب، كانت والله جميلة. يعني شوفوا بكوباية حليب عملنا صينية حلوة. اصغر قالب في الالومنيوم، او يعني بتبقى يعني القوالب الالومنيوم دي اصغر قالب، يعني اصغر مقاس فيها. تمام، تعالوا بقى نطلعهم مع بعض ونشوف قد ايه هي هشة وجميلة وخفيفة. بسم الله. بصوا، يلا يلا، شاطرة شاطرة. بتيجي اللحظة دي ما بعرفش اتعامل خالص. يلا شطورة. شاطرة. بسم الله ما شاء الله. بصوا الكيكة باينة هشة وجميلة ازاي. بصوا ما شاء الله ما شاء الله، تحفة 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 تحفة، لدرجة اللي انا هاكل القطعة معاكم وانا قاعدة. بصوا وانا بصور اندبكت وكلتها من حلاوتها وطعمتها تحفة. بصوا طرية ازاي، بصوا هشة وجميلة ازاي. بصوا تحفة يا بنات، بتدوب بس. دي بقى عندما تعشق الشوكولاتة، جاتو شاتو من غير اي شوكولاتة، بصوص موفر وجميل وموجود في البيت. يلا قومي بقى انتي وهي وفرحي ولادك بحاجة حلوة زي دي. بصوا ما شاء الله، بعد ما نزلت لكم الشوكة وقلت لكم اعملوا لي اللايك بقى واشتركوا لي في القناة، رجعت بقى واندمجت وقعدت ناكل فيها. تحفة يا بنات، طعمها حكاية. وزي ما انتوا شايفين هشة وطرية وحكاية حكاية حكاية. هنا بقى وابني قال لي ماما الكاميرا شغالة وانا مندمجة في الاكل. بصوا بقى بسم الله ما شاء الله قد ايه هي عالية وهشة وجميلة ازاي. لو عجبكم بقى الفيديو ما تنسونيش في اللايك والشير والاشتراك في القناة عشان يوصلكم مني كل جديد. ومع السلامة اغلى اخوات.